تفتح كتاب التاريخ تعرف مقام مصرنا. فتح الطريق في السماء عرفت مقام ربنا. بدلها حب بحب، زينها بالتكريم. افتح كتاب الله واحسب لي كام أمة دمرها غضب الحليم. احسب لي كام أمة بالأمر أفناها، من قوم صالح لقوم عاد لقوم غرقوا مع العناد. وكم أباد رب العباد، والحد مصر ربك أراد يوحي ليوسف ينجي مصر من الجفاف. ومن سنين 7000 افتح كتاب التاريخ وافتح كتاب الله وشوف ميلاد عيسى وحس خوف مريم. ما لقيتش أطيب ولا أرحم من أرضنا الطاهرة، من قبل ما القاهرة حتى تكون قاهرة. يا مريم ابتسمي، يا بنت آل عمران على النخيل سلمي. هذا نخيل النيل آل الحنان مريمي. يا مريم اتقدمي وقسمي البركات على الأرض والخطوات، وعلمي فينا نورك يا أم النور أجمل أمانينا. رش الحنان والسلام على رمال سينا. يا مريم ابتسمي، خلي يسوع يسمع صدى كلام الإله لما دعاه موسى. خليه يشوف التجلي لما أراد ربنا يعلن خشوع الجبال ويزيد مقام مصرنا. يا بنت آل عمران على النخيل سلمي، هذا نخيل النيل آل الحنان مريمي. يا مريم اتنسمي، أول عبير للورد لأرضنا ينتمي. برك البلاد والعباد بين الضلوع احتمي. يا مريم اتبسمي. بسم الله، بسم الرب. عاش الشعب في أرض الحب. عاشت مصر أرض سلام وأمان وحياة. بكرة يا مصر كل اللي بنحلمه للآن. أبانا في السماء يا رب العالمين، ارحمنا بالدعاء. إياك نستعين. اللي خلق في الكون ألوان هو اللي بعت لنا أديان تهدي الحاير نور وبشاير وتخلي الإنسان إنسان. أبانا في السماء يا رب العالمين، ارحمنا بالدعاء. إياك نستعين. اللي خلق أجنحة للطير خالق فينا ملايكة خير. هو الخالق، هو الرازق، أهل الجامع وأهل الدير. أبانا في السماء يا رب العالمين، ارحمنا بالدعاء. إياك نستعين. اللي خلق للحب سبيل في كل شيء طيب وجميل. خلى المحبة في القرآن أخت المحبة في الإنجيل. أبانا في السماء يا رب العالمين، ارحمنا بالدعاء. إياك نستعين. أبانا في السماء يا رب العالمين، ارحمنا بالدعاء. إياك نستعين. افتح كتاب التاريخ وعدي على الأعوام. سافر ولف وشوف الحق والأوهام. صاحب دروب الشعوب واسهر مع الحكام. ولكل حرب التفت وانصت لكل سلام. لو كعبة طوف واحتمل، لو كان طريق للألام. اعلن مواكب شموسك لو كتفوك في الظلام.
اقتل سكوت اللي خافوا وابطر حروف الكلام، اسأل تلاقي بلد واحد فريد في الكون هو اللي يحمي المسيح وينصر الإسلام.